السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية للإخوان جميعا بدون استثناء، أعضاء مجموعة مزارع المغرب ومتابعين قناة مزارع المغرب الأوفياء. كما كتلاحظوا هذا تفقيسة ديال طائرة السمان. اليوم الأربعاء 12 مارس 2025. كما كتلاحظوا هذه تفقيسة جديدة إن شاء الله. البيع إن شاء الله غادي يكون في العمر ديال 20 يوم، ابتداء من 20 يوم. اليوم في عمر السمان ديالنا حوالي 8 ايام باذن الله السميع العليم. ها هو موجود نقية ما شاء الله، اللهم بارك تبارك الرحمن. الا بغى شي اخ شي حاجة فمرحبا به، ما عليه الا يتواصل معنا ورحنا ان شاء الله. راه الاشارة كما كتلاحظوا هذه هي التفقيسه ديالنا. العدد راه ما شاء الله عدد كثير، خير موجود، خير موجود ان شاء الله.